مضامين الخطاب الملكي. شكل الخطاب الملكي السامي الذي وجهه جلالة الملك محمد السادس نصره الله إلى الأمة المغربية لحظة تاريخية مفصلية، إذ افتتحه جلالته بالتثمين العميق لقرار مجلس الأمن الدولي الأخير، الذي يمثل تتويجا ل5 عقود من التضحيات الوطنية الجسيمة بإقراره ودعمه الصريح لمخطط الحكم الذاتي للصحراء المغربية. هذا القرار لا يعد فتحا مبينا يطوي نهائيا صفحة النزاع المفتعل فحسب، بل هو أيضا تأكيد أممي راسخ على أن المبادرة المغربية لسنة 2007 تظل الإطار الوحيد الواقعي والقابل للتطبيق لحل سياسي نهائي يحفظ بشكل كامل السيادة الترابية للمملكة ووحدتها الوطنية. وفي سياق هذا التحول العميق الذي يتزامن مع الذكرى 70 لاستقلال المملكة والذكرى 50 للمسيرة الخضراء المظفرة، أكد جلالته أن اللحظة حاسمة لإبراز مغرب موحد وقوي من طنجة إلى القويرة، داعيا إلى استثمار هذا المنعطف الفاصل لتعزيز التلاحم المجتمعي وترسيخ مكانة المملكة إقليميا ودوليا كقوة صاعدة بفضل إرادتها الثابتة لإنهاء هذا الملف عبر الحوار والتوافق. ليصلكم كل جديد المرجو الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك، وشكرا، إلى اللقاء.